السلام عليكم خوتي، اللي يعرف الدركي هذا تاع حراس الحدود GGF يقول له يتصل بيا، خاصني هو شخصيا. راني باغي نهدي له عمره ليه ولا لواحد من العائلة تاعه على جال ال geste اللي داره، parce que هذاك ال geste كان عنده مدى كبير وراه في يومين وكل الناس راهم يتكلموا عليه. انا شخصيا درت عليه صوره تحية ليه اللي جابت قريب نصف مليون مشاهده، ولهذا السبب باغي نهدي له عمره من عندي، parce que كان عنده تصرف مثالي. هذا انسان باين باللي انسان متربي ولد الاصل، لان كان قادر يكون عنده تصرف اخر، كان قادر يسبهم، parce que هذا كان استفزاز من نوع اخر، لكن هو باين باللي انسان محترم، عرف كيفاش يجاوبهم وتكلم باسمنا احنا كاع الشعب الجزائري. قال لهم عندنا النيف، عندنا النيف، وحنا les Algériens عندنا النيف. وبهذه المناسبة بغيت نوصل التحية لخاوتنا المغاربة الأحرار. خلينا من المخازنية وخلينا من هذوك اللي يعبدوا، راكم عارفين شكون تاع ديك المنطقة. تحية لخاوتنا الأحرار اللي راهم منظمين إن شاء الله غدا الأحد وقفة عند الحدود، وإن شاء الله يكون كاين استجواب. أنا الله غالب مانيش في البلاد، إن شاء الله يكون كاين استجواب كبير من خاوتي الجزائريين عند الحدود باش يديروا وقفة واحدة ويتكلموا بكلمة واحدة باللي حنا كاع خاوة خاوة ورانا ضد العبيد تاع هذوك الناس. ان شاء الله تكون الرسالة وصلت، وما تنساوش اللي يعرف هذاك الدركي، الراجل الفحل الاسد من اسود الجزائر، قولوا له يتصل بيا من فضلكم. وراني متاكد باللي غادي نضحكوا شويه، راني متاكد باللي كاين هذاك اللي عيطوا له قاد الراس تاع جمعية راديوس، باينة باللي يكون بعد وصل عنده، الى خلاوه يوصل عنده يكون وصل عنده باش يكرمه بكاش ورقة مقوى كيما داري. بصح انا راني باغي نهدي له عمره من عندي، وان شاء الله على بالي بلي غادي يوصلوه شحال من هدايا، وانا الهدية تاعي هذه غادي تكون رمزية ان شاء الله، parce que يستاهل ويستاهل اكثر من ذلك، ونتمنى له غير الخير، ويكون شرف ليا باش يتصل بيا باش نتكلم معاه شخصيا. السلام عليكم.